الجاثوم، هذاك العفريت اللي كيجي غير فاش كتكون بين النعاس واليقظه وكيخلي الواحد محبوس في البدن ديالو بحال شي حجره فوق الصدر. شد راسك، هاد القصة اللي غادي نعاود لكم كدوز من تحت. كان واحد الشاب سميتو اسامة كيخدم بزاف ونعاسو قليل. واحد الليلة نعس متاخر بزاف وبدا كيتقلب في السرير ديالو حيت الدماغ ديالو ما خلاهش ينعس. واحد شوية بدا كيغمض عينيه وجاه النعاس، سمع واحد هزات اللي خفيف في الغرفة ديالو ولكن ما عطاهمش اهتمام. فاش غمض عينيه حس واحد البرودة كتنزل لرجليه وبدا كيطلع واحد شوية بشوية بشوية بحال شي حد كيحط يدو باردة فوقه. اسامة حاول يتحرك ما قدرش، حاول يحرك رجليه ما قدرش، حاول يجر يدو ما تحركاتش، بقاو غير العينين ديالو اللي كيشوفوا ولكن ما قادرين يديروا والو. واحد شوية قدر يتحرك وشاف في السقف، ولكن السقف كان كيطيح واحد الضلال واحد الطريقة اللي غريبة، كيدير واحد الشكل ديال واحد الوجه طويل. واحد شوية ديال الثواني واحد الضرب بدا كيتكون، كيتماسك، كيدخل واحد اللون، كيدخل في واحد الشكل، وحتى بان ليه واحد المخلوق ما عندوش العينين، واحد الحفرتين كاينين في وجهه بلا عينين، ووجهه مكمش بحال الجلد ديال شي واحد ناعس بزاف ديال السنين، وكيهبط عليه من السقف بلا صوت بحال نقولوا حنا كيسيل من الفوق. وصل للوجه ديال اسامة وحط يدو على فمه. اسامة حس بالبرد كيحرقه بحال نقولوا حنايا بحال شي الجليد كيدوز من فوق ديال العظام ديال شي واحد. وبدا الجاثوم كيهضر، ولكن الهضرة ما كانتش كلمات، كانت بحال واحد الصوت ديال واحد النفس كيتهرس. بقى هكا ما تحركش. اسامة حاول يغوت ولكن الصوت تحبس وسط الصدر ديالو. حاول يهز راسو ولكن الجاثوم كان ثقيل بزاف. الوحيد اللي كان كيقدر يدير هو انه يشوف داك المخلوق كيقرب منه شوية بشوية شوية بشوية وشوية. بقى عليه واحد البعد ديال سنتيمترات قليله، وفجاة كلشي وقف. الجاثوم شد واحد النفس طويل وبدا كيدير واحد الابتسامة ما مفهوماش. واحد شوية قال بالصوت كيخرق الدماغ: انا ماشي اول زيارة ليا معك، غير اول مرة تشوفني. وغير قالها ما بقاش كيبان، اختفى بحال الدخان كيذوب في الهواء. اسامة فاق وهو كيتنفس بالزربه والعرق عليه كامل. ولكن اسوأ حاجة اللي وقعت لاسامة هي كان باقي كاين اثر ديال اليد باردة على الصدر ديالو، وبقى داك الاثر يومين قبل ما يختفي. ومن داك النهار اسامة ما بقاش ينعس ووجهه لجهة الباب، حيث قسم يحس ان الجاثوم واقف قدامه في الظلام كيتسنى اللحظة اللي يرجع فيها باش يجلس على الصدر ديالو ويخنقه مرة اخرى حتى للموت.